بس يلا الحمد لله طبينا بالحاوية بس ما متنا. لك لهون النحس لحقني. لك انا اليوم لازم اتجوز. لك هذا اليوم اللي انا لازم اثبت فيه للعالم انه انا مالي منحوس. لهون اللي حول النحس. انا شلون بدي افتح الباب؟ اليوم ما راح اخلي شيء يوقف وشي ابدا. اليوم ما راح اخلي شيء يوقف وجهي، بدي اروح اخذ بنت اللي بحبها. العمل هون وصل النحس، خلص بتعمل. الو، ايه ايه ابو السيك، ايه روحي، فصلوني من الشغل؟ عن جد؟ لك حتى راتب ما يعطوني؟ لك ابو السيك انت بتعرف شو عم تحكي؟ لك انا بينخرب بيتي. لك عن جد عم تحكي انت؟ لك حتى راتب ما بدهم يعطوني؟ لك لهون النحس وصل. العمى على النحس. العمى انا هلا شلون بدي اطلع على البيت؟ ضيعت المفتاح. اهلي غير هدول. معلم زكاتك طالعني على البيت. اليوم لازم اتغلب على النحس وما اخلي شيء يوقف بوجهي. هون هون معلم، الله يعطيك العافية، نزلني. الحمد لله بعد كل شيء صار معي اليوم لساتني عايش. خليني اكمل كوي القميص بس من لحظة الحب. لك هذا القميص اللي ما عندي غيره انحرق. شو بدي اروح انا هلا؟ لك بدي البس رغم كل الظروف اللي صارت معي اليوم، بدي اروح اتجوز. ضل بس بدي شوار حتى يزبط البرستيج تبعي. حتى وصلت معك لهون يا 60 عمرك ما تتششور. هون بلش الشوار كله على بعضه. ليش فيش كل مي؟ صرت جنتل زماني. رغم كل النحس اللي مريت فيه، واخيرا اجى الوقت اللي اشوف فيه فتاة احلامي. العم يضربوا هذا الجان لازق سيارته. لكن من هون كمان شلون بدي اطالعه؟ ولك اليوم ما راح اخلي شيء يوقف بوجهي، ما راح اخلي شيء يوقف بوجهي. お前はもう死んでいる。 ما في شيء راح يوقفني. لك حتى انت، لك حتى لهون وصلني النحس. وهي البطارية صاحت، ورغم هيك ما راح اخلي شيء يوقفني. يعطيك العافية. تفضل، معك شبال للطاقة البديلة، كيف فينا نخدمك؟ معلم بدي بطارية مقاس 90 على الشارع 32 عن زكاتك. تكرم عينك، ايش السيارة؟ سيارة 2010. ايه على راسي يا شيبان حبيبي والله. لك روح الله يفك نحسك مثل ما فكيت نحسي. الله يعطيك العافية حبيب القلب، يعطيك العافية.